انا غادي ندوز لكم امتحان. تعرف l'anglais وفرنسا وعربيه. ما كنعرف لا l'anglais لا والو. سولو على شي كلمه. ما تعرف شي كلمه. نقول لك hello. ولكن تقدر تكتب وتقرا. نقدر نكتب ونقرا، نعرف شويه. المهم تقضي الغرض. نقضي الغرض. وراه هادشي انا بغيت نشجع الشباب، حيت انا ما قريتش، بغيت نشجع الشباب باش يقرا، فهمتي؟ دابا عندي لكم امتحان، واللي ربح الامتحان غيربح 500 درهم. متفقين؟ متفقين. الاسم الكريم؟ غديز. الاسم الكريم؟ حمزه الداودي. دابا غادي ندير لكم امتحان. باش غنبداو، باش بغيتي نبداو، ب l'anglais ولا français؟ français. باش ما بغا هو، شوفي هو باش. اش بغيتي انت؟ انا français. français. غادي ندير لكم امتحان دابا. شوف دابا انت غادي تدرق تما وغتكتب له كلمه ب français. درق ليه باش ما يشوفكش، وشرق الورقه خليها عندك، خبيها عندك. راه الدفتر والستيلو، راه الدفتر.